السلام عليكم. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. حلقتنا النهاردة إن شاء الله عن الزعيم العربي صدام حسين، وكيف تحول بائع البطيخ ابن السيدة صبحة تلفاح المصلة إلى زعيم عربي من البداية وحتى النهاية. حكايات وأسرار تذاع لأول مرة، مدعومة بالصور والوثائق والمستندات والرسوم المتحركة. والآن تبدأ الحكاية بزواج أبو الزعيم من أم الزعيم. في يوم الخميس 5 شباط 1935 تزوج حسين مجيد عبد الغفور سليمان أبو الزعيم العربي من السيدة صبحة تلفاح المصلة أم الزعيم العربي. ألف ألف مبروك للجميع، مبارك يا عريس، مبارك يا عروسة، ربنا يتمم لكم على كل خير. شكرا وبارك الله لك يا شيخنا. اليوم هو الخميس الموافق 5 شباط عام 1935. ما هو اسم العريس؟ اسمي حسين مجيد عبد الغفور سليمان. ما هي مهنة العريس؟ مهنتي فلاح في قرية العوجة. ما هو اسم العروسة؟ اسمي صبحة تلفاح المسلة. الشهود جاهزين؟ أين وكيل العروسة؟ أنا يا شيخنا وكيل العروسة. وما اسم وكيل العروسة؟ اسمي خير الله تلفاح المصلة. وما هي مهنة وكيل العروسة؟ ضابط بالجيش العراقي. تم عقد القران والحمد لله، ألف ألف مبروك. تزوجا معا في بيت بدائي وأقرب إلى الكوخ، لا توجد مياه جارية ولا دورة مياه بصرف صحي ولا يوجد كهرباء. في مدينة العوجة التي تبعد عن تكريت التي تقع شمال غرب العاصمة بغداد. أنجبت صبحة أولى أطفالها الذي ما لبث أن توفى وهو في عمر 4 شهور. ثم أنجبت الزعيم الثائر صدام، وأنجبت صدام في جو كله حزن وفقر وبؤس لوفاة والده قبل الولادة ب6 أشهر. وهكذا ولد الزعيم يتيما فقيرا معدما. ولم تكتفي الأم بكل الآلام التي يعيشها الطفل الزعيم، فزادت عليه العذاب والشقاء والتعاسة، بأنها تزوجت من أحد أقاربها إبراهيم، رجل أفقر من زوجها السابق ويعمل أيضا في الفلاحة، بجانب أنه حارس في مدرسة ابتدائي ومعه ولد كبير اسمه دهام. ولم تكتفي صبحة الأم بما يعاني صدام في أنها تعيش في كوخ بدائي كأنها في غابات أفريقيا، وأنجبت لصدام إخوة، 3 إخوة غير أشقاء، الأول برزان والثاني وضبان والثالث سبعاوي. وبدأ زوج الأم يظهر وجهه القبيح ويمارس غطرسته وقسوته على الطفل الزعيم صدام من ضرب وإهانة وإجبار على تعلم الفلاحة وبيع البطيخ في القطارات التي تمر بالقرب منهم، وعلى مهام لا يقوم بها إلا الرجال. وحرمه من أكثر شيء يحب صدام وهو التعليم. لم يدخله مدارس رغم أنه حارس في مدرسة ابتدائي. لم يشعر الطفل الزعيم أنه طفل، لم ينعم بالراحة واللعب والتعليم وحقوق الطفل مثل باقي أقرانه. كانت حياته بشعة بما تحمل هذه الكلمة من معاني. وكان بكاء الطفل الزعيم إلى أمه متواصل من قسوة معاملة زوج الأم. يا صبحة، أين صدام؟ ماذا تريد منه يا إبراهيم؟ أريد أن أضربه بالجزمة. قولي لي، أين ذهب؟ أرجوك يا إبراهيم لا تضربه، ده لسه طفل صغير ويتيم. يتيم؟ إنه طفل قذر، ابن كلب، ترك العمل في الأرض وترك الأغنام بدون حراسة وذهب يلعب ويلهو مع أقرانه. سامحه هذه المرة. يتعلم الرعي والفلاحة والسباحة والرماية وبيع البطيخ في القطارات. كيف طفل يقوم بكل ذلك؟ والمدرسة؟ أنا أرغب أن يذهب إلى المدرسة للتعليم.
ضحكتيني يا صبحة. عايزة ابنك يتعلم زي ولاد الناس اللي معاهم فلوس؟ انت مجنونة يا صبحة. التعليم ده للناس اللي معاها فلوس، أما الفقراء أمثالنا يعتبر التعليم تضييع للوقت. أنت تعمل بمدرسة ابتدائي تجعلهم يعلموه مجانا. أنا أعمل بالمدرسة حارس، ولست مدرسا ولا مديرا، من أجل أن يعلموا ابن زوجتي بالمجان. لا أريد سماع هذا الكلام ثانية، وعندما يأتي صدام يذهب إلى الحقل فورا. والحق يقال: كان الطفل الزعيم كالجمل في التحمل والصبر والصمود وتخزين الأحزان. لم تقدر الأم على منع زوجها من ضرب الطفل الزعيم، أو حتى يرحم أنه طفل يتيم ووحيد. وهكذا تكونت شخصية الطفل الزعيم من سن 3 سنوات إلى أن وصل إلى 9 سنوات. في خلال هذه الفترة القصيرة تعلم الرماية وركوب الخيل والسباحة ورعي الأغنام والفلاحة وبيع البطيخ والخضروات والفاكهة وما تجود به الأرض. وعندما أكمل العام 11 انتقل الطفل الزعيم إلى معلمه الأول ومثله الأعلى والإنسان الأقرب إلى قلبه، وهو خاله خير الله تلفاح. ووجد الطفل الزعيم غايته في هذا الخال، فخاله ضابط في الجيش، ولكنه يكره الملكية كرها شديدا غير مبرر، ومعجب بالنازيين وله نشاط سياسي، حتى أنه اترفد من الجيش العراقي وسجن 5 سنوات كاملة. وفي مقابل هذه السنوات ال5 التي حرم من مصاحبة خاله، التصق الطفل الزعيم بخاله بعد خروجه من السجن، والتحق خاله بالتعليم بعد أن كان ضابطا أصبح يعمل مدرسا. والتصق الطفل الزعيم أيضا بأصدقاء خاله من العسكريين، وبدأت تتشكل الشخصية السياسية لصدام بالتحاقه بالثانوية الوطنية في بغداد. كانت أسرة الطفل الزعيم تعتبر التعليم مضيعة للوقت، والمطلوب من صدام أن يكون مزارعا، ولكن صدام كان يتأرجح بين الفلاحة والرغبة في التعلم، وسرعان ما اتخذ قراره بالتعلق بالتعليم، خاصة بعد أن قابل ابن خاله وصديق الدرب عدنان خير الله تلفاح. وقيام الأخير بتعليم صدام القراءة، الكتابة، الحساب، وزاد عن ذلك التحقا معا في مدرسة الكرخ الثانوية للبنين. وهكذا أكمل الطفل الزعيم دراسته الابتدائية عام 1955، والتحق بالثانوي في بغداد، وما أدراك ما بغداد العاصمة العراقية، وترك العود وتكريت إلى غير رجعة. لم تكن التجربة التعليمية للطفل الزعيم ممتعة، كانت فيها الكثير من السخرية، فصدام كان كبيرا عندما التحق بالمدرسة الابتدائية التي كان كلها أطفال صغار يسخرون من هذا الشاب الجاهل الراغب في التعليم. وقام الطفل الزعيم الذي تشبع بصفات الجمل في تحمل هذه السخافات والعمل بجد وصلابة وصلادة. ثم يقال أنه انتقم من آذوه نفسيا وسخروا من كبر سنه، ولكن لا أحد يعرف كيف كان الانتقام ورد الاعتبار. شب الطفل الزعيم عن الطوق، وفي بداية حياته كان شابا عبوسا حاد النظرات، إذا رأيته تعرف أنه قادر على حماية نفسه والآخرين معه. وكان الشاب الزعيم ينال كل التشجيع والتأييد من خاله وابن خاله عدنان الذي يكبره ب3 سنوات. وأظهر الشاب الزعيم كفاءة ومهارة في التعليم المتوسط، لم يكن متفوقا ولم يكن متوسط المستوى، ولكن كان مميزا وذو نظرة ثاقبة. ولم ينسى الشاب الزعيم موقف خاله منه، فعندما أصبح الزعيم رئيسا للجمهورية العراقية أعطى خاله خير الله منصبا رفيع المستوى، وهو منصب رئيس بلدية بغداد. ولكن الخال لم يكن على مستوى المسؤولية، وشاع الفساد في هذه البلدية، لأن خاله أنشأ أكثر من 17 شركة خاصة به للتربح والتكسب. وعلم صدام، وقام صدام بعد خاله حبيبه ومثله الأعلى وأبو زوجة المستقبل.